خليكم معايا. اليوم رايحين نديرو لي لازاني على بولونييز، سي دي بات. دوك شوفوا معايا. يتبعوا هما سي دي بلاكيت، بصح انا جو بريفير ندير لكم لاباط في الدار باش تشوفوا كيفاش يديروها. بور لي لازاني واش نصحكم لاباط بيان سور. نصحكم هنا درت 300 غرام دو فارين. نحكي مع ريسيبيون، تقدري ديري في البيترا ولا في الباتور. ريسيبيون نديرلو غير شويه تاع الملح ماشي بزاف هكذايا. نكسر البيض، نحرك مليح. هنايا جو بريفير نحرك باليد. هاد لي لازاني كاين 3 زيتاب فيهم نحضروهم. نديرو فيها لاصوص بولونييز ونزيدو نديرو لا بيشاميل. دونك نكمل هنايا ما نديرش بزاف تاع الماء، انفيرون 2 كويير السوب. هذا مكان غير باش تتلملي، ما لازمش تكون جاريه لاباط، لازم تجوغ شويه. الحين نحلوها في ماشينه بات ولا الماشينه اللي معروفه احنا عندنا نديرو بها بقلاوه. نشريوها نخليوها البقلاوه، بصح غياليتي نديرو بها بزاف سورت تاع لي بات هكذايا. درت لي واحد 3 كويير السوب. دونك بور 300 غرام دو فارين مع زوج تاع البيضات درت لي 3 ابوبري 3 كويير السوب تاع الماء. نخلط كلشي مليح، نسي نعجنها شويه. هنايا بعد ما دلكتها ميم با 3 مينوت هايليك كيفاش تجينا. نغطيها افيك ان بابي فيلم ولا ان ساشي اللي عندك، نديرها هكذا في البابي فيلم، نغلق عليها مليح ونخليها لو طون نحضر لاصوص بولونييز تاعي. هنايا بوغ لاصوص بولونييز واش نسحقو. هنايا نسحقو اون كاروت مع ان اونيون. انا كنت درت قشرتهم كامل مع شويه تاع السيلري الكرافس، جوزتهم في الميكسور، ميكسيتهم فوالا. انايا كنت ميكسيتهم مع زوج سنينات توم. واش نسحق تانيك؟ نسحق طوماط. هنا عندي 3 طوماط تانيك جيزي ميكسي. une bonne cuillère à soupe de tomates double concentré de tomate. هنايا عندي 200 حتى 250 غرام تاع لا فيوند هاشي فوالا. واش نديرو؟ ونحكمو الزيت. هنايا درت المقله تاعي تسخن، ندير ليها الزيت هكذا. لا بروميير شوز نبدا بلا فيوند هاشي، نطيبها تري بيان حتى تخلى لي بيان لا فيوند هاشي تاعي. بعدا نكمل نزيد في زانغريديون تاعي. نديرها الملح باش ما تجيش صامته. ديما لا فيوند كي نقليولها ندير لها مع شويه تاع الملح. كي نشوفوا لا فيوند هاشي تاعها تقلات تري بيان، نزيدو لها الكاروت مع البصله والسيلري اللي ربيتهم. نخلط كلشي. نربيلو الثوم هكذا. نخلط كلشي مليح.
ندير له شويه فلفل كحل، نزيد لها شويه بابريكا، نحرك مليح. نوري لكم ايتاب باغ ايتاب سي ميو. نزيد عليها لا طوماط، وزيد لها هذيك لا كويير ا سوب تاع دوبل كونسونطري طوماط. هنايا نغطي عليها، نخليها طيب بغردها، نخليها من 10 حتى ل 15 دقيقه ماشي بزاف، ونطفي عليها نخليها تبرد مليح باش ما تقطعليش لاباط تاعي كي نديرها. هايليك نقص مليح الفوق تاعي ونغطي عليها هكذا ونقص مليح، نخليها من 10 حتى ل 15 دقيقه. هنا دوك نشوفوا كيفاش نقطعوا لاباط تاعنا ونحلوها. هايليك لاباط تاعي، هايليك لا ماشين تاع البقلاوه اللي حنحلها. نقطع لاباط هكذا، نقطعهم 4 مورسو. نبدا نحل فيها شويه. هنايا نبدا نحل لاباط تاعي بالحلال. تقدري ديري لي زان تاعك بهدايا برك ما تستعمليش لا ماشين، ما انا جو بريفير لا ماشين سي ميو. هنايا نحلها شويه، نبدا نجوزها في الكبير كامل. الكبير تاعي هو لا، نديرها ديما لا فارين. هكذايا ديما ندير لها لا فارين، بعد نزيدها نجوزها في الدو. هايليك نعاود نجوزها في لو 3. تتولي لنا رقيقه كامل حتى نديرها في الرقيق. ديما نديروا لا فارين، توجور نديروا لا فارين باش ما تتقطع لناش لا ماشين وما تلصقش تانيك. هنايا درت 3 نزيد لها الكاتريام، نبدا تولي رقيقه غير بشويه كي ديروها هيك. هايليك انا نديرها خير في الكاتريام، ما سي بون بور موا سي بون. هنايا نقطعها كيما حبيت، انا رايحه نديرها في هذا البلا، انت ديريها فاش حبيتي. دونك ناخذ القيس تاع هذا البلا هدايا نقطعهم، نوريك غير هاد الاولى باش نكمل نخدم هذوك الاخرين. انايا نقطع على حساب البلاط تاعي هكذا بخير. هايليك هايديك لا بلاك تاع لازان تاعي كيفاش جاتني، ما تجيناش رقيقه بزاف وما تجيناش خشينه. نحطهم فوق ان طورشون يكون شويه مشمخ اوميد. انا نكمل هادوما ونتعاودوا نتلاقاو نشوفوا كيفاش نحضروا لا بيشاميل تاعنا. وهادوما لازم نغليوهم في الماء سخون باش مي كويسون يطيبوا نص باش يكملوا يطيبوا في الفوق. هنايا هام لي بلاك دو لازان تاعي، سخنت الماء مليح كما كنتو تشوفوا يغلي. نبدا نديرهم كل وحده 5 دقائق مينيموم 5 مينوت، اونتر 3 و 5 مينوت ماكسيموم. نخليها تغلي تري بيان
بعد نحيها. هاي ليك لا لازم تاعي ابري 5 مينوت نحيها نخليها نكمل الاخرين ونعاود نتلاقاو نشوفوا كيفاش نحضروا لا بيشاميل. بعد ما غليت لي لازم تاعي هنا نبدا ندير لا بيشاميل. واش عندي 50 غرام تاع لا مارغرين ولا الزبده، نخليهم يذوبوا مليح. هنايا الزبده تاعي دابت، نزيد لها 50 غرام دو فارين. قسمه ديالي تاع الزبده ديري لا فارين وتخلي هنا لا فارين طيب مليح، ستادير طيبيها مليح مع الزبده وتحركيها شاك فوا بيان سور. ديما تحركيها هكذا هي راهي طيب. هنا عندي نص ريتله تاع الحليب، ندير شويه ندخل فيه كامل هذيك لافارين هكذا، نزيد عليه دوكا بشويه. نخلط كل شيء شويه حتى تدخل لي كامل لافارين. هنا نبدا نفرغ. هي تقدري تحكميها فوي الا خدتي لي كرومون هادو هكذايا، تحركي سون زاغي و ميم طون تزيدي الحليب. دونك هذيك لافارين كامل تذوب. هنا كما راكم تشوفوا هذيك لافارين كامل دابت لا بيشاميل، دوك تبدا تخلي. هنايا ندير لها شويه فلفل الكحل، شويه ملح. كاين الحاله اللي تحب دير الثوم، كل وحده كيفاش. انا ندير حبيت ندير لها لا سيبوليت اون بودر، سي فاكولتاتيف كل وحده واش تحب دير. وتقدري تقطعي شويه تاع المعدنوس ولا، وندير البيرسيل تاني في اون بودر هكذايا. ندير لها شويه تاع النعناع هنايا بشويه حتى تبدا تقلي. هنايا كي تشوفوا لا بيشاميل بدات تولي ثقيله كما كتشوفوا، خلاص نطفوا عليها. هنايا عندي لا بيشاميل تاعي طيبه، هاي ليك. عندي لا صوص بولونياز تاعي، هنا زدت لها شويه نعناع، سيدي كو الا حبيتي زيدي لها. وعندي تانيك غريير الفرomاج رابي، وعندي لي بلاك دو لازان تاعي هاهم ليك بعد ما غليتهم في الماء. واش نبداو نديرو؟ نحكموا البلاط تاعنا، نديرو شويه تاع زيت الزيتون ولا الزيت اللي عندك. لا بروميير شوز نديرو لا بيشاميل فوق البلاط، بسم الله نعمروها هكذا بلا توجور نبداو بلا بيشاميل هكذايا. هنايا نبداو نديرو لا بروميير بلاك تاعنا، بسم الله هايليك. ميم تجيك هكذا مطرف شويه سي با غراف. واش ندير؟ نزيد ندير لا بيشاميل توجور تاني نكسي لا بيشاميل من الفوق هكذا، باش نزيدو لاصوص بولونياز تاعنا.
هاوليك نزيد الكغيير بون كونتيتي تاع الكغيير هكذا. نعاود توجور لا ميم شوز. نزيد شوفوا لازان تاعي كيفاش جات طريه. نزيد لها لا دوزيام بلاك لا بيشاميل لا بولونياز هنا لحقنا لا ديرنيير بلاك. لا ديرنيير بلاك واش نديروها لها نحطوها هكذا. هنا كانوا قعدوا لي شويه في الدد نغطي بهم هذا كامل هكذا. لا ديرنيير ندير لها غير لا بيشاميل والكغيير من الفوق. انا درت جوست بلا صغير، تقدري ديريها مدوره تاني كيما حبيتي، ولا الا شريتيها ديريها ديريكتومون غليها وديريها في الماء هكذا. ونزيد لها الكغيير من الفوق كامل. تقدري ديري لها لا موتزاريلا مي لا فغي غوسيت يديروها بالكغيير لي مونطال غابي. هايليك هامليك لي لازان تاوعي كيفاش جاوني. هنايا نديرهم للفور يطيبوا اونتر 30 و 45 مينوت. نقسي مليح الفور. انا كنت شعلته صافي 20 مينوت كي بديت نخدم فيها شعلت الفور تاعي يسخن. كي نشوفوها كي تلحق هكداك 35 مينوت نشعلو لها من الفوق. كي تولي دوغي نطفو عليها. والسر يعني في لازم باش تخرج لك هذيك لا فورم هذوك لي زيتاجير لازم تخليها تبرد مينيموم ساعه. ميم تقطعيها تسخنيها في الميكروب مي هذه هي خاطر شو كنت تقطعيها هكذاك سخونه ما راهيش راح تخرج لك هذيك لا فورم تاع لي لازان. هنايا نديرها الفوق نعاودو نتلاقاو كي نحيها ان شاء الله نشوفوها كيفاش خرجت لنا. بعد ما نحيتها قلت لكم امبوسيبل تقطعوها دروك، لازم تخلوها تروبوزي شويه واحد الساعه مينيموم. شوفوا كي نديروا الموس يخرج كلشي طايب لي بات تاعنا طابو مليح. هنايا دوك انا نخليها بوندو 1 اور ونقطعها ونعاود نوري لكم تشوفوا كيفاش جاتنا كي نقطعوها. اوكي ليك لازم تاعي كيفاش خرجت لي بعد ما مردت. خليتها 1 اور باش قطعتها هذيك تشوفوا عملت لي زيتاج هذوك. نقطعها باش نشوفوا كيفاش جات طريه هذيك. دونك هذه هي لاصيت تاع اليوم. انا ما بقى نقول لكم تلاقاو دوز اون فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.